كيفاش خاصنا نتعامل مع صحابنا؟ مدح صاحبك مع الناس ولومو الراس في الراس. علاش خصنا ما نبكيوش بزاف؟ البكاء على الميت خسارة. واش كيعجبك المدرسة ولا الدار؟ الدار فيها حليب فابور ونعاس بلا جرس. ما يقول المثل عن الشاي؟ أتاي العشية خير من بقرة مشوية. شنو الحكم من الشمعة؟ كتضوي لغيرها وهي كتحترق. شنو كيعني لك الباب المسدود؟ كل باب مسدود عنده مفتاح. السلام عليكم، ما تنساوش تشتركوا في القناة، ديروا جيم وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. شنو كتعلمك المراية؟ اللي بغى يعرف الناس يشوف راسه الأول. شنو كتقول ملي كتسمع صوت البحر؟ بحال أم كبيرة كتغني لولادها باش ينعسوا. شنو كتقول ملي كتشوف النجوم؟ كيعجبوني، كيضويو بحال قلوت الناس الزوينين. شنو احسن sport عندك؟ نطيح الماكلة من الكرسي. كل نهار training. شنو كتفكر ملي كتشوف الرمل بزاف؟ كل حبة رمل عندها قيمة. بحال الناس. واش الزين ديال برا كافي؟ المزوق من برا. اش خبارك من داخل؟ كيفاش كتكون الحكمة قبل ما دير شي حاجة؟ 100 تخميمة وتخميمة. ولا ضربة بمقص. ماذا تقول عندما ترى الأشجار؟ إنها تبدو كحراس الأرض، تقف دون أن تسقط. اش كتفهم من هاد الماء اللي غادي؟ الحياة غادة. بحال الواد ما كيحبسش. شنو كتقول لما تشوف السحاب؟ بحال القط الأبيض مغطي السما باش نرتاح. شنو كتقول ملي كتشوف العصافير؟ كيحكيو معايا. كل زقزقه بحال كلمة حلوة.